بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على سنته إلى يوم الدين. أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عملنا مبيدات فطرية اللي هي أسيتات النحاس وكبريتات النحاس. اليوم سنتحدث عن موضوع أهم، وهو يعني أصعب مادة، أصعب عنصر في الزراعة المائية، وهو الكالسيوم. لأنه عندنا مثلا البوتاسيوم أسهل، لأنه البوتاسيوم يمكن تعويضه بالأنبيكيات العالية البوتاسيوم، وعملنا خلطات لهذا. لكن الكالسيوم مشكلة، ويعني مثلا بعض المواد الموجودة المتوفرة ما تكون، يعني تكون ذوبانيتها في الماء محدودة جدا، يعني مثلا هيدروكسيد الكالسيوم أو كذا، يعني تسبب لنا مشاكل ما نستطيع أن نستعملها إلا بحدود. فالمادة المستعملة، العنصر المستعمل بكثرة هو نترات الكالسيوم، أو ممكن استعمال كبريتات الكالسيوم. لكن كبريتات الكالسيوم أيضا لازم نحسب الكبريت. عندنا أيضا مشكلة بالكبريت، لأنه سلفات المغنيسيوم على الأغلب، سلفات المغنيسيوم تحتوي على كبريت عالي، يعني حتى أحيانا نسبب لنا مشكلة، يعني أنه يصير عندنا كبريت عالي، خاصة توجد نوعيات فيها الكبريت أكثر من المغنيسيوم، يعني مشكلة، تسبب لنا مشكلة، فما نستطيع أن نستعمل كبريتات. يعني إذا استعملنا كبريتات راح يصير عندنا مشكلة في المغنيسيوم، يصير عندنا نقص في المغنيسيوم. إذا وضعنا مغنيسيوم كافي راح يصير عندنا زيادة بالكبريت. فلهذا نترات الكالسيوم هي أفضل شيء. طبعا نترات الكالسيوم يعني أيضا هي محظورة في أكثر البلدان وغير متوفرة، يعني أنا حينما أسأل عنها في العراق ما يعرفوها أصلا، يعني نادرة جدا، يعني مثل نترات البوتاسيوم. فالأفضل شيء هو أن نصنعها، والحقيقة ليست صعبة صناعتها، لكن نحتاج فقط نحتاج إلى حامض النتريك، نتريك أسيد، ليس الكبريتيك. الكبريتيك هو البطاريات، لكن هذا نتريك. نحن نستطيع أن نعمل خلات لكن من الخل، لكن هذا هو المستعمل. هذا أكثر شيء، يعني أنا مثلا بالعراق أحصله بسهولة من يعني من محلات تجهيز الصاغة، اللي يستعملوا صياغة الذهب، يفحصون بالذهب. والأكثر حتى أحصل كميات كبيرة أحصله من المحلات اللي تجهيزات تصفية الذهب. نحن نستعمله في تصفية الذهب، هذا هو تقريبا يمكن 70 إلى 80%، لأنه إذا زاد تركيزه شوي يصير عندنا مشكلة بالأواني، لأنه على النار نحتاج أواني خاصة، فهذا تركيزه يعني 80% تقريبا. حتى لو كان تركيزه 50-40 ما عندنا مشكلة، يعني التركيز ما عندنا مشكلة به، مجرد أنه يصير عندنا فرق بالسرعة. مثل كبريتات النحاس عندما استعملناها، يعني استعملت أنا مثلا 30% كبريتك، ما وجدت يعني كبريت عالي، فعادي ماكو مشكلة، ما عندنا مشكلة. إذن أهم شيء نحصل على نترات. هاي النترات ستنفعنا في كثير من الأمور، لكن الآن هي أهم نقطة هي نترات الكالسيوم، لأنه كما قلنا نترات البوتاسيوم سهلة جدا، ما نعوضها بسهولة عن طريق الأنبيكيات العالية، الرقم الثالث يكون مرتفع. وسنحتاج طبعا عندنا الكالسيوم متوفر، يعني مثلا بمواد البناء، أنواع من الجبس والجص والجبس العادي اللي احنا بالعراق نسميه البورق، يعني هذه تحتوي على كبريتات الكالسيوم، وليس يعني نحن نحتاج أن نستعمل كربونات الكالسيوم وليس كبريتات، حتى ما يكون عندنا كبريت. فاللي نحتاجه مع النتريك أسيد نحتاج كربونات الكالسيوم. كربونات الكالسيوم أيضا توجد
يعني مثل الجبس، يشبه الجبس، أكياس للبناء استعمالها قليل. أنا بالعراق يعني بصعوبة وجدتها، بعدين لما وجدتها وجدت أنه يعني تركيز الكربونات فيها 50 إلى 60% والباقي مجهول، فسبب عندي إشكال. فما وجدت مصدر نقي للكربونات إلا يعني كربونات الكالسيوم إلا الطباشير، لأنه هذا يعني صخور كلسية أصله. هذا الطباشير مثلا، الطباشير اللي نكتب به على السبورة، اللي هو يشبه الجص يعني، هذا هو كربونات مكتوب حتى عليه. يعني لو أننا أردنا أن نقرأ هنا ثاني كلمة، ثاني عبارة، مكتوب كالسيوم كربونات. هذه كالسيوم كربونات، يعني كربونات الكالسيوم. يعني هذه ممكن استعمالها. لكن أيضا عندما قرأت عن مكوناتها ودخلت في المصانع وجدت أنه نسبة الكالسيوم مرتفعة، كربونات الكالسيوم، ولكن أيضا تحتوي على مغنيسيوم. المغنيسيوم ينفعنا بس ما نعرف كم حتى نحسبه، عندنا مشكلة هنا يعني. وأيضا ما نريد أن نضع الكالسيوم والمغنيسيوم في نفس المحلول. تعرفون أنه نحن عندنا محلول أيوبي أو محلول واحد ومحلول اثنين. فمحلول نضع الMPK وجماعته والمغنيسيوم والعناصر الصغرى، والمحلول الثاني نضع كالسيوم وحديد، فما نضع المغنيسيوم معه، يعني ما نفضل. وأيضا يحتوي على شوائب، نعم شوائب أقل من الجبس هذا البناء، لكن أيضا يحتوي على شوائب. فيعني إذا استطعت الحصول على الحل الأسلم، أنقى شيء وأفضل شيء هو الكالسيوم الطبي. هذا الكالسيوم الطبي اللي هو يحتوي على، هذا عندي أنا مثلا عراقي 500 ملغرام كالسيوم كربونات، يعني هذا موجود هنا مكتوب هنا. فيعني هذا ممتاز، يعني جيد، ممكن استعماله. يعني مثلا هذا يحتوي على 50 حبة، يعني 25 غرام. وعندنا في العراق لأنه هو صناعة عراقية رخيص، يعني هذا تقريبا يعني حتى أستطيع أن أقول يمكن أقل من $، ب50 حبة أقل من $. لكن إذا كان عندك غالي وما استطعت الحصول عليه، أنت راح تكون مضطر لاستعمال الطباشير. أنا بالنسبة لي سأستعمل الكالسيوم هذا، راح استعمله. بسم الله الرحمن الرحيم. خلاصة الموضوع، يعني بعد أن أجريت الكثير من التجارب، ما أريد أن أقول الفترة أسابيع، يعني كان عندي مفارقة يعني متكررة. دائما عندما يشرحون العملية يقول لك أنه سواء كانت السائلة أو الصلبة يعني يتطرقون إلى وجود راسب بسيط، يعني وأحيانا لا يتطرقون له. لكن واقع الحال يعني أنا الذي وجدته أنه يعني يوجد يعني راسب لا يستهان به. يعني مثلا الآن أنا عندي هذا، طبعا هذا خلطته قبل قليل، هذا ممكن يصير إلى هنا. يعني دائما بكل الأساليب يوجد راسب، وهذا الراسب سبب لي مشكلة. أنا أريد أن أعرف ما هذا الراسب، يعني أسأل وأتواصل مع الكثيرين وما يعطوني جواب. المهم ما تحدث عندي بلورات. يعني الآن أنا عندما جففته صار عندي بهذا الشكل، يعني ليس على شكل بلوري وإنما على شكل معجون، يعني مثل الشوكولاتة جاف، فيه نوع من التبلور، لكن هو لا أعتبره بلورات، يعني هو شيء هكذا متجمد. يعني قد يكون هو ممكن أعتبره شيء من التبلور، لكن ليس هو التبلور المعروف اللي مثل ما يعني عملنا كبريتات النحاس مثلا أو أسيتات النحاس، تكون بلورات واضحة يعني على شكل ملح واضح جدا. يعني الآن الشكل بلوري واضح، هذا شوف، شكل بلوري واضح، لكن هذا لا، هذا على شكل قطع. على كل حال خلاصة الموضوع أنه سواء استعملنا الطباشير اللي هو قلنا ما يكون نقي، يعني يحتوي على مواد أخرى، أو استعملنا
كربونات الكالسيوم النقية مثل ما أنا استعملت الطبية، يكون عندك راسب. الراسب ستعمله ترشحه، لازم ترشحه. هذا الراسب أنا ما أعرف، يعني جربت أحاول معه الراسب هذا خامل، أضع معه حوامض، أضع معه ماء ويبقى راسب. ما هو هذا الراسب أنا ما عرفت لحد الآن. المهم خلاصة الموضوع، خلينا نتجاوز الراسب. يعني مثل هذا محلول عندي رشحته، لكن عندي شوي بقي راسب، لكن أنا رشحته. لاحظ عندما كل ما يكون سميك أنا أضعه على النار، نار هادئة يعني يتبخر شيئا فشيئا، كل ما يزداد لونه احمرارا، وبعد أن يصل إلى حد معين أتركه على الهواء الطلق، أغطيه بقطعة قماش حتى من الأوساخ، وأتركه على الهواء الطلق إلى أن يصير بهذا الشكل. وإن شاء الله هذا الشكل كيف راح نستعمله، كيف راح نعتبر قياساته عندما أريد أستعمله بالزراعة، يعني الزراعة المائية كم هو تركيزه، كيف أحسبه. أعتقد أنه هذا سيكون فيديو ثاني، ولو أنا تطرقت إلى هذا سابقا في موضوع الأحماض ومحاليل المعايرة وكيفية استعمال رفع وخفض البي اتش، ووضعت قوانين بسيطة لمعرفة التركيز. لكن أيضا سأعيد الشرح على هذا الكالسيوم إن شاء الله. أردت أن أوضح شيء. نترات الكالسيوم اللي راح نستعملها عندنا طريقتان. طريقة هي نترات الكالسيوم الصلبة، وعندنا نترات الكالسيوم السائلة. فأنا أفضل، يعني هو أولا وأخيرا إحنا راح نسويها سائلة، فأنا أفضل أن نعملها سائلة. وإذا أردتها صلبة لازم فيها حسابات، يعني ممكن أن نعملها في جزء ثاني من الفيديو أو في نهاية الفيديو. الآن سأعمل سائلة، لأن السائلة سهلة، السائلة ما يحتاج تحسب. يعني أنت عندك نتريك أسيد وتضيف كالسيوم، كربونات كالسيوم، يصير تفاعل، وتضيف ويصير تفاعل، تضيف إلى أن تجد أنه يبدأ، يعني صار تشبع، خلاص صار عندك نترات كالسيوم سائلة. يعني الأمر سهل جدا. يعني قبل هذا وردتني بعض الأسئلة، يعني عندما هذا طبعا هو الأسيتات، شوية الإنارة عندي قليلة، أسيتات النحاس، وهذه كبريتات النحاس بعد أن طحنتها. تلاحظون هي خليط ما بين المائية واللامائية، يعني لو أضفنا لها رطوبة شوي رطوبة راح تصير زرقاء جدا. هي الآن ما بين المائية واللامائية، ما عندنا فرق بين المائية واللامائية. اللامائية عندما تضيفها الماء تصير مائية، يعني تصير زرقاء، وإذا طبعا سخناها كثيرا تصير بيضاء، تصير لا مائية. المهم سألني كثير من الأخوة، يعني أي واحدة أفضل من هذه، يعني ممكن 5 غرام 7 غرام على اللتر نستعملها رشا، أي واحدة أفضل؟ أنا أفضل الأسيتات، يعني خلات النحاس، حامض الخليك، أفضل من كبريتات. الكبريتات إذا أضفناها أيضا فيها كبريت نحسبه، إذا كان استعملنا بكثرة نحسب الكبريت، لكن هاي ما يحتاج نحسب شيء. هذا من ناحية. الناحية الثانية هذه أفضل بعدة أمور، لا مجال للتطويل في الكلام، لكن باختصار هذه الخلات أفضل من الكبريتات، أنه سميتها أقل، امتصاصها أسهل على، يعني حتى إذا كنت تريد تستعملها كتعويض لنقص النحاس في تغذية النبات، فهذه امتصاصها أسرع وفترتها أطول، يعني صلاحيتها، يعني تأثيرها أطول. أعراضها الجانبية على النبات أقل من الكبريتات، فترتها أطول، بنفس الوقت أخف على النبات، وأيضا تأثيرها على التزهير أقل، لأنه كما نعرف نحن عندما نريد أن نستعملها لازم ما يكون عندنا فترة إزهار، يعني نحتاط قبل فترة الإزهار، لكن هذه تأثيرها على الإزهار أخف، يعني حتى لو الإزهار قريب ممكن تستعملها، تأثيرها على الإزهار أقل، وهذه ميزة جيدة جدا يعني. وعموما هذه أو هذه الاثنين ممكن استعمالها أيضا فائدة أخرى. كثير من الأخوة يستعملون خلايا التبريد، فحوض خلايا التبريد يصير به تطحلب، فإضافة شيء من هذه أو من هذه، يعني بضع غرامات، مثلا 5 غرامات على اللتر مثلا تضيف، أو أقل، يعني مثلا 5 غرامات على 5 لتر على 3 لتر، يعني
5 غرامات على اللترين مثلا، يعني ممكن تضيف غرامين على اللتر، يعني هذا شيء يعود لك. وطبعا دائما نحن نفضل أن يكون الحوض هو من النوع الذي لا يصدأ، أفضل شيء يكون بلاستيك يعني، حتى لا يصدأ. ما يفضل أن يكون مثلا أسوأ شيء هو الألمنيوم يعني، أو الحديد اللي هو يصدأ، لا، يكون أفضل شيء هو بلاستيك، أو يعني معدن يعني مثلا لا يصدأ، مثلا ستانلس ستيل، أو يعني ممكن يكون المغلون أيضا. المغلون ما يتحمل يعني ما يتحمل بشكل كافي يعني. فأفضل شيء هو البلاستيك. فأنت تضع من هذا شيء يعني مع ماء الخزان الخلايا التبريد، ويمنع التطحلب، ويمنع أيضا يعني نموات مثلا أعفان بكتيريا أو كذا ضارة، أو يعني الماء يبقى نقي، تحافظ على الماء. هذه ملاحظة أردت أن أذكرها يعني. الآن خليني أجرب مثلا حبة. طبعا أنا عندي النتريك أسيد عندي تقريبا 50%، يعني مو مركز، يعني 50 وربما حتى أقل من 50. الآن أخي العزيز ما يحتاج أقول لك كذا ملي، يعني ما يحتاج أنه نحسب، أنت يعني بحريتك، لأنه الأمر بسيط ويسير، ما نريد نصعبه. يعني تضع كمية، خاصة نحن نريد أن نعمل نترات الكالسيوم السائلة وليست الصليبة، فأنا سأضع كمية. خليني أشوف كم الكمية، يعني من باب العلم بالشيء لا أكثر ولا أقل. يعني مثلا أنا عندي هذا، ما عندي كثير للأسف، يعني أنا سأضع تقريبا 60 ملي، وهذا الباقي نخلي احتياط، أخاف نحتاجه لبعض الأمور. ستكون شوي الإناء يكون عندي شوي عميق، كما قلنا طبعا احتياطات السلامة والأمان، ماء بيكربونات الصوديوم، يعني صودا الخبز، الصودا هاي اللي تستعمل في المطبخ احتياطا، حتى أخاف قطرة تسقط في الوجه أو في العين أو في اليد، تغسلها بهذا الماء، ما تغسلها بماء عادي قاعدي حتى يتفاعل مع الحامضي. وأيضا يكون عندي نظارة وقفازات، والهواء من خلفي، هناك يوجد تفريغ الهواء هكذا، أو في مكان مفتوح. هذه تكلمنا عنها خاصة وضحناها في فيديو أستات النحاس. طيب أنا وضعت كمية قليلة، سنضع حبة من الكربونات الكالسيوم، وليس كبريتات، كربونات. خلينا نشوف التفاعل. لاحظوا يوجد تفاعل، يعني ممكن أنا حتى ما أطحنه، فأنا ما مستعجل، راح أضيف كمية وأتركه يتفاعل. أنا عندي هذا يعني صغير، لو كان نحيف وطويل أفضل. على فكرة طبعا قشور البيض رائعة، يعني بصراحة قشور البيض يعني تحتوي على تقريبا 95% كربونات كالسيوم، يعني 95% من هذا تحتوي وجيدة، والباقي فيها مواد عضوية نستطيع التخلص منها بطرق، لكن أنا أرى أفضل طريقة للتخلص من المواد العضوية اللي في القشور بعد الغسل طبعا الجيد والتجفيف، الحرق. يعني ممكن أنه تحرق بالفرن مثلا، أو على النار، تحرق المواد العضوية ثم تطحن حتى يكون التفاعل أسرع، وهي مصدر جيد. إذا كان عندك قشور بيض كثيرة، تحفظها عندك وتستعملها بدل هذه إذا ما استطعت الحصول عليها، أفضل من الطباشير، يعني حتى أفضل من الطباشير، لأنه هذا فيه نسبة من الشوائب ومغنيسيوم وكذا. الآن سنضع مثلا أيضا، نستمر بالوضع إلى أن يتوقف التفاعل، عند ذلك نعرف بأنه انتهى، يعني صار تشبع. سنستمر بالإضافة ونعود لكم. بصراحة يعني لحد الآن أنا ما احتاجت أن أطحن، يعني التفاعل سريع عندي، يعني بسرعة الحبات بسرعة تذوب، فما يحتاج حتى أطحنه. يعني تزامنا مع التجربة سأضع شوي هنا نترك، وسأستعمل الطباشير. شوف أنا مسكت الحامض بيدي، فسأغسل يدي بكربونات الصوديوم، يعني
مسكت الحامض بالخطأ. طيب هذا طباشير حتى ما راح أطحنه، سأضعه هنا ونرى التفاعل. سأضع هذا أيضا نرى متى يتوقف التفاعل يعني. إذا صار عندي بالتزامن الآن هذا وهذا. نلاحظ هنا صار عندي طبعا عندما يكون عندك يذوب جيدا ويكون عندك لون أبيض فتنتظروا، لأن هذا قد يكون معلق وليس ذائب، تنتظر حتى يترسب يعني. لاحظ إخواني طبعا هنا التفاعل بطيء لأنه كمية الحامض عندي قليلة والحامض غير مركز عندي هنا. لاحظوا هذا الذي أقصده الآن، عزل عندي، صار عندي راسب وعندي هذا شفاف تقريبا يميل إلى الأصفرار، لأن وضعت 30 قرص يعني 15 غرام تقريبا، 15 غرام على 60 ملي من الحامض المخفف اللي هو يمكن حتى 40 يعني مو 40% أو حتى ما أدري أقل يعني. وطبعا أيضا وضعت شوي ماء هنا يعني حتى شوية تكون الكمية وضعها. نلاحظ الآن لو أضفنا حامض صار عندي تفاعل. ما دام صار عندي تفاعل يعني معناته يوجد كالسيوم حر، يوجد كالسيوم ليس ذائب يعني ليس نترات وإنما كالسيوم فقط يعني. ولهذا شوف كل ما أضيف يعني أنا معنى ذلك أنني إيش أضفت كثير من الحبوب تقريبا. هذا الباقي هو أيضا يعني بحدود 70 ملي يمكن يعني. كان المفروض أنا أضع 15 حبة فقط لأنه النترك عندي قليل. فهي عملية موازنة يعني، تضيف نترك إلى أن يتوقف الفوران. عندما يتوقف الفوران يعني معنى ذلك أنه الكالسيوم انتهى كله، تحول إلى نترات كالسيوم. عندما يتوقف يعني عندما أضيف نترك أسيد وما عندي فوران معنى ذلك أنه أنا صار عندي تشبع يعني، وصار عندي إيش توازن، صار عندي توازن. لاحظوا الآن مثلا لو أضفت قليل من النترك هل يصير عندي فوران؟ لاحظوا ما صار عندي فوران يعني أضفت نترك وما صار عندي فوران. إذن معنى ذلك أنه صار توازن. كيف أتأكد؟ انتظروا دقيقتين 3 دقائق وأرجع لكم. إخواني انتظرت أكثر من 5 دقائق يعني يوجد عندي راسب لا يكاد يذكر. أنا وضعت 29 قرص، سأضع هذا القرص اللي هو القرص 30 نرى هل يتفاعل. لاحظوا لا يوجد يعني يوجد عندي تفاعل خفيف. لاحظوا الآن عندما أضفت قرص خلطته صار عندي أبيض يعني معنى ذلك أنه في حالة تشبع بالكالسيوم يعني صار عندي الكالسيوم متشبع. ما أحتاج أسخنه لأنه هو التفاعل يعني حاصل يعني. هنا التفاعل عندي بطيء والطباشير يعني بطيء الذوبان، ويعني يحتاج أنه حامض أكثر لأن الحامض عندي قليل جدا. الآن عندما وضعت حامض صار عندي تفاعل يعني أحتاج حامض أكثر. الآن لو تلاحظون يعني المحلول عندي شوي نوع من الترسب في الأسفل. ممكن تكون شوائب ولو هو هذا المفروض يكون نقي جدا، بس يعني قد يكون فيه شوائب. ممكن بعد ما يعني أعمل الكمية وأجد أنه صار رائق وصار عندي ترسب صغير أفلتره، ممكن ما عندي مشكلة. لكن هو المفروض ما يبقى عندي أي راسب لأنه هذا نقي المفروض، لأنه هذا طبي المفروض ما يبقى عندي رواسب. خلينا نشوف الآن وضعنا حامض وخلينا نشوف.
يعني انتهت العملية، يعني العملية سهلة جدا يعني. لو أردنا تجربة مثلا، أنا سأضع ماء، هذا مفلتر يعني قليل الأملاح جدا به. خلينا نشوف هل يكون هنالك ترسب يعني. ممكن طبعا كما قلنا إذا بقى عندك ترسب يعني ما يكون فوران، حتى لو وضعت حامض يبقى ترسب تفلتره، أو مثلا تأخذ فقط الماء هذا وتترك الباقي، يعني ما في مشكلة يعني. المهم أنه الآن نحن حصلنا على نترات الكالسيوم. لاحظ يعني ما في. سأضع ماء حتى أساعد على الذوبان. هذه طبعا كما قلنا نترات الكالسيوم السائلة، توجد طريقة لنترات الكالسيوم الصلبة، لكن أنا أفضل السائلة أسهل، وهي يعني نفس الشيء. أولا وأخيرا سنستعملها نحن سائلة. هنا الطباشير بطيء يعني مكبوس بقوة، يوجد عندي تفاعل لكن بطيء يعني لو أردنا أن ننظر سنجد أنه يوجد فوران بس بطيء. أنا وضعت نصف قطعة، النصف الثاني أخرجته لأن الحامض عندي قليل. سأحاول فلترته حتى نرى ماذا يحصل. الآن طلع عندنا هذا المفلتر، وما أدري توجد رواسب يعني. لو أضفنا له ماء أضيف له بعض الحامض، خليني نشوف هل يتفاعل أم أنه مادة أخرى يعني. هذا غير إذن هذه مادة أخرى غير الكربونات، لا يوجد تفاعل. لو وضعنا كربونات الكالسيوم عندما وضعنا كربونات الكالسيوم صار عندنا تفاعل. إذن هذه الرواسب، هاي تعتبر رواسب، هذه نفلترها يعني. عندما وضعت طبعا هذه قطعة قماش 4 طبقات، قطعة شاش يعني مسامية، فلترته. هذا هو نترات الكالسيوم، وهذا الذي بقي هنا الراسب وضعته هنا، وضعت عليه حامض، ما صار تفاعل. لكن عندما وضعت كربونات كالسيوم جديدة صار عندي تفاعل. معنى ذلك أن هذا الذي فلترناه هنا ما نريده، يعني هو ليس المطلوب، وإنما يعتبر هو الراسب. طيب أنا وضعت الآن كالسيوم جديد وعندي تفاعل، يوجد تفاعل مع الحامض. وضعت كالسيوم جديد ويوجد عندي تفاعل، لكن الراسب، هذا الراسب القديم لا يتفاعل. معنى ذلك أنه هذا الراسب نرميه، ما نستعمله، نفلتره هكذا ونستعمل هذا نترات الكالسيوم، والباقي هو نعتبره شوائب يعني. سنأخذ نموذج من نترات الكالسيوم ونشوف البي بي ام، يعني نرى هل أنه ذاب كمية جيدة، هل تركيزه عالي جدا. خلينا نحول على البي بي ام. طبعا البي اتش عالي جدا ما يحتاج يعني، هو لأنه حامضي. خلينا نشوف البي بي ام.
لحظة، أنا عندي البي بي ام هو 64 بي بي تي وليس بي بي ام. بي بي تي هذا يعني الآن خلينا نحول على السلط، على الملح، يعني تركيز عالي جدا، تركيز عالي جدا، يعني هذا تركيز عالي جدا أخي العزيز. خلينا نشوف. أنا سأخذ 1 ملي بهذه القطرة، هذه 1 ملي، هذا 1 ملي، وسأضع عليه 100 ملي ماء، يعني 1 إلى 100، حتى صار أكثر من 100 الآن، صار أكثر من 100، تقريبا 110، يعني خففناه جدا، خففته 100 مرة. والآن عندي البي بي ام هو على نظام 500، هو 860 بي بي ام. أنا خففته 100 مرة وهو 860 بي بي ام فقط، كالسيوم فقط يعني. فيعني قوي جدا، يعني ما تتصور كم هو قوي، يعني قوي جدا يعني. هذا سأرجع هنا. إذا حصلنا على كمية كبيرة جدا، عالية جدا من نترات الكالسيوم. هذه التجربة اللي قمت بها الآن أيضا راح أفلترها. موضوع الراسب، أنا تكلمت مع الكثير من الإخوة يعني الذين قالوا نحن نعمل يعني هم ما أدري، ما يعطون تفسير لموضوع الراسب هذا، لأن هذا الراسب خامل، يعني حتى لو أخذته بعد ما أرشحه ووضعت عليه حامض ما يتفاعل يعني. فعلى كل حال هذا هو الواقع يعني. الآن أنا أعمل ترشيح، وممكن هذا الراشح ممكن استعمله مباشرة، يعني احفظه واستعمله، وممكن ان اركز شوي اخففه. لاحظوا ايضا يوجد هنا، توجد قطع من الطباشير في الداخل، ويوجد ايضا راسب. هذا الراسب ما نحتاجه. مثلا هذا ايضا فيه، هذا اتركه يترشح. بعد ان ترشح وصار سميك، ممكن اساعد بالملعقة هكذا شوي الى ان يصير سميك جدا. في هذه الحالة اقوم بالعصر، اعصرها يعني ليس بقوة في البداية. هذا بالنسبة لهذا سنضع، ممكن استعماله هكذا، وممكن أن نجففه. أنا أفضل شوي نجففه، حتى أنا ممكن أستعين بحمام مائي حتى شوية أسرع من عملية التجفيف. هو طبعا حامضي، أتوقع يكون 3 يمكن، حتى أقل من 3. فهو حامضي الآن، هو حامضي. أنا يعني هذا شيء خاص بي، ممكن أنت تعمله أو لا، أنا ما أجبرك. سأضيف النشادر الأمونيا، أضفت الأمونيا شوي حتى أقلل الحامضية، حتى شوف تلون. والأمونيا أيضا هي يعني هي أيضا نيتروجين يعني. أضفت قليل يعني، ما صورت ونسيت، يعني نصف ملعقة شاي. شوف تغير عندي الحامض الآن. عندما يتغير الحامض يصير هذا لونه، عندما يصير قريب من المتعادل. الآن أنا عندي 3.74، يعني تقريبا 4.
تقريبا 4. ممكن أحيد الحامض أكثر، ممكن أسويه 5 مثلا. خليني أضيف شوي. سأضيف هذا يعني قليل جدا. طبعا يصير فوران لأنه حامضي قاعدي. الآن البي اتش تقريبا 4.5، يعني يميل قليلا إلى الحامضية. أنا أتوقع بأنه يعني ممكن شوي أجعله 5. أفضل أن أجعله 5 وأقوم بتبخيره. وسنجرب فترة من الزمن على الزراعة، يعني بالزراعة المائية ما أضيف كالسيوم، أضيف من هذا فقط. هذا إن شاء الله أجففه تقريبا، أخليه يكون ربع. الآن هو يعني قريب من 6. هذا أكتفي بهذا. راح أجففه إن شاء الله بحمام مائي. هذا نموذج من نترك أسيد. طبعا نترك أسيد أخففه، لازم تخففه أفضل يعني. وتسخن 60 درجة وتستعمل. وحبوب فقط، حبوب الكالسيوم. وعندما تفاعل يعني صار لونه غريب، صار لونه أحمر. الآن يعني لو نضع مثلا عليها قليل من النترك، لاحظوا صار فوران. يعني صار فوران وقل اللون الأحمر، وكأنه يعني هو كاشف لوني. طبعا عندما يكون هنالك فوران يعني معنى ذلك أنه أنا عندي، يعني معنى ذلك أنه عندي كربونات كالسيوم زيادة غير ذائبة، يعني معلق. فالمفروض يعني يتوقف إلى أن يتوقف الفوران. معنى ذلك أنه ما عندي زيادة بالكالسيوم، هنالك نوع من التوازن. يعني مثلا الآن مثلا سأضع قطرة، يوجد فوران قليل. لاحظوا الفوران يصير لونه أبيض نتيجة الفقاعات. أنا أريد أن يكون الفوران يعني يتوقف الفوران. لا زال هنالك فوران. لاحظوا راح اللون الأحمر. والآن خلينا نضيف قطرة. لاحظوا لا يوجد فوران، يعني يادوب. معنى ذلك أنه الآن صار عندي نوع من التوازن. لاحظوا نضيف الآن أضفنا ولا يوجد، يعني لا يوجد تقريبا، لا يوجد فوران. توازن بين الحامض وبين الكالسيوم. على فكرة طبعا الكالسيوم يكون قاعدي، يعني يميل إلى القاعدية، يعني يقلل من حامضية المحلول. الآن يعني نلاحظ أنه ما عندي فوران. لو أضفنا حبة كالسيوم أتوقع يصير عندي فوران، لأنه صار شوي زيادة. نعم صار عندي فوران، لكن فوران قليل، لا يوجد يعني رغوة واضحة. ففعلا إذا صار عندي الآن توازن ما بين الحامضي وما بين كربونات الكالسيوم. الآن أنا وضعت حبة واحدة، فعندما وصل إلى حالة التشبع، لاحظوا إخواني بدأ يحمر. يعني عندما صار قريب من حالة التشبع صار الآن اللون عندي بدأ بالاحمرار. وهذا أيضا يعني هي ميزة، يعني حتى نعرف يعني كأنه هذا اللون هو يعطيني فكرة على أنه صار عندي تشبع، وكأنه كاشف لوني إلى التعادل. يعني لاحظوا الآن ما دام صار عندي هذا اللون، معنى ذلك أنه عندي تشبع بالكالسيوم. مع العلم أنا وضعت قرص واحد يعني. والدليل على ذلك الآن لو أضفنا مثلا مجرد يعني قطرة صغيرة، راح يصير عندي نوع من الفوران. عندما يصير عندي اللون أحمر، أنا سأضيف. أنا من ناحيتي أحب أن يكون يعني التشبع حامضي، فسأضيف بعض القطرات إلى أن يروح اللون الأحمر. لاحظوا صار عندي فوران، معنى ذلك أنه يوجد كالسيوم حر. فالطريقة سهلة.
أنه أنت تضيف كالسيوم ويذوب ببطء إلى أن يصير عندك لون أحمر، تضيف بضع قطرات من النتريك أسيد يعني حتى تجد أن اللون الأحمر قد اختفى. عند ذلك يعني خلاص تتوقف، اختفى أو يعني قل جدا يعني اللون الأحمر. هو تقريبا هذا علامة على نوع الحامضية يعني الآن مثلا هو يدوب فيه، صار عندي لون أصفر تقريبا.